السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، وبعد. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل الله فيها القرآن، أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن فيها في ليلة واحدة، وفي شهر رمضان من لوح المحفوظ إلى السماء الدنيا جملة واحدة. قال الله سبحانه: إنا أنزلناه في ليلة القدر. الله سبحانه وتعالى يخبرنا أنه أنزل القرآن في ليلة القدر وفي شهر رمضان، وهي ليلة خير من 1000 شهر. من حرم خيرها فقد حرم، اللهم لا تحرمنا أجرها. يا إخواني الأعزاء، هناك فرق بين أنزل ونزل في القرآن. أنزل بالألف بمعنى أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن جملة واحدة من لوح المحفوظ إلى السماء الدنيا في شهر رمضان وفي ليلة القدر. أما نزل الله سبحانه وتعالى بواسطة جبريل عليه السلام إلى محمد بن عبد الله قرابة 23 سنة، آية بعد آية، سورة بعد سورة، هكذا نزل القرآن. قال الله سبحانه: وإنه لتنزيل رب العالمين. إنه منزل من رب العالمين. القرآن بمعنى كلام الله، ليس بمخلوق، منزل من رب العالمين. نزل به الروح الأمين، نزل به والهاء يرجع إلى القرآن. الروح الأمين جبريل عليه السلام، معلم رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيد الملائكة أجمعين. نزل به الروح الأمين وعلى قلبك لتكون من المنذرين. وعلى قلبك يا محمد صلى الله عليه وسلم. صل على النبي، لا تبخلوا بالصلاة على النبي، قولوا صلى الله عليه وسلم. من صلى عليه صلاة واحدا صلى الله عليه بها 10. يقول الله سبحانه: على قلبك يا محمد لتكون من المنذرين، رسالة إلى أمتك يا محمد. وإنه لفي زبر الأولين. إن هذا القرآن فيها كتب الأولين وأحاديث الأولين وقصص الآخرين والأولين. إذن يا معشر الإخوة الأعزاء، في هذا الرمضان اقرأوا القرآن، اقرأوا القرآن. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وليس هذا فحسب، بل قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. إذا قرأت حرفا من كتاب الله فلك حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها. ألف 10 ولام 10 وميم 10. وبهذا القليل أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.